السلام عليكم. درس اليوم عبارة عن التفاتة بسيطة لشيء مهم للتلميذ في دراسته، وهو الخط. الخط الذي هو بمثابة مفتاح لكتابة التلميذ، يعتبر إلى حد بعيد وسيلة تواصل على الورق بين الأستاذ وتلميذه. طبعا الخط الذي أتكلم عنه لا أقصد به الخط الموهبة من عند الله عز وجل والذي هو نعمة، وإنما أتحدث عن الخط الذي هو رسم بسيط مقروء ومفهوم يساعد الأستاذ أن يفهم ما كتب التلميذ، ويساعد التلميذ أن يقرأ ما كتب، لأن الخط الرديء لا يقرأ ولا يفهم، وبالتالي يضيع حق التلميذ في التنقيط أثناء الامتحانات، وإن كانت المعلومات صحيحة، وإن بذل التلميذ جهدا في المراجعة، فالخط يعكس رصيده من الفهم والمراجعة. فالخط إذن مفتاح للكتابة، وحتى لا يضيع جهد التلميذ عليه أن يحسن خطه. للتلاميذ الذين وقعوا في هذه المشكلة نقدم حلا فعالا لمن داوم عليه. من المفروض أن تعالج هذه المشكلة في السنوات الأولى، وبالضبط في المرحلة الابتدائية، ولكن كما هو معلوم يتفاوت التلاميذ في المستوى الدراسي وفي التركيز وفي الخط، ولعل مرد ذلك للقدرات العقلية للتلميذ. طبعا لا تهمنا الأسباب كثيرا، وإنما نركز على طريقة معالجة الخطوط الرديئة. بالنسبة للطريقة التي كنت أعتمد عليها وهي كثرة الكتابة، أي نوجه التلميذ صاحب الخط الرديء لكثرة كتابة النصوص أو الكلمات المفردة أو حتى الجمل، ويكون ذلك 2 أو 3 مرات في الأسبوع، أي ما يعادل صفحة أو نصفه. بعد فترة يقوم الأستاذ بمراقبة هذه الكتابة. طبعا نتوقع أن يكون التحسن بطيئا جدا، فلا لوم على التلميذ في ذلك ولا ضرر، وحتى لا يصاب التلميذ بالنفور والملل من هذا التطبيق، على الأستاذ أن يحفزه وأن يجعله يقبل على هذا العمل بحب، فلا يجعل الأستاذ التلميذ ينفر أو يكره أو يقبل على هذا العمل بكره وإحباط. أيضا إذا لاحظنا تغييرا في الخط نثني على التلميذ، فمن حق المحسن أن يقال له أحسنت، ونبين للتلميذ أين وفق، وعليه أن يتمسك بهذا التطور أو التقدم أو التحسن في رسم الخط. طبعا هناك فئة من التلاميذ يمكن أن تستجيب بسرعة، وهم أصحاب الإرادة القوية الذين ينقصهم التوجيه فقط. حتما كثرة الكتابة تحسن الخط. ومن الملاحظات التي أحب أن أقدمها وأن أسلط الضوء عليها بعض المشاكل في الحروف، مثل الألف واللام، قد يكتبها التلميذ قصيرة مقارنة بالكلمة. أيضا التلميذ قد لا يرسم شكل النون بطريقة صحيحة. بعض الحروف المتشابهة مثل السين والشين، الضاد والصاد، الحروف التي فيها انتواءات لا ينتبه التلميذ كثيرا لها. حروف أخرى مثل الجيم والحاء والخاء والعين والغين قد يرسم التلميذ الجزء السفلي منها بطريقة خاطئة. بعد المراقبة يكتشف الأستاذ أن التلميذ لديه مشكلة في حرف معين، ويحدث هذا حتى في اللغة الفرنسية. إذا لاحظنا أن التلميذ يكتب بخط كبير فلا مشكلة في ذلك، لأنه مع الوقت يعرف التلميذ الحجم الطبيعي للخط وللحرف، فلا نعترض على ذلك. أما إذا كان التلميذ يكتب بخط صغير، غالبا ما يكون سبب هذا المشكل سبب بصري.
وفي الأخير يفترض أن نعطي للتلميذ متسعا من الوقت للقيام بهذا التدريب. بعد فترة نجد أن الخط قد تحسن وأصبح مقروءا مفهوما جميلا، وإذا استمر التلميذ في هذا المستوى من التطبيق يمكن أن يضاهي الخطوط الجميلة التي هي هبة من عند الله عز وجل، والتي تشد الانتباه والتي نعجب بها كثيرا. وهذا ما أتمناه طبعا لتلاميذنا الأعزاء.